مواطن سلمي داير يا خويا، راني نضرب لك على خاطر كان راني باغي نطلع لك السروال ما يجيش commissaire. جابوا الجوال، جابوا العسكر، ما كاش الشرعية، والشعب اتحرر هو اللي قرر دولة مدنية. جابوا الجوال، جابوا العسكر، اطلقوا المعتقلين ما باعوش الكوكايين، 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 اطلقوا المعتقلين ما باعوش الكوكايين. libérez الاحرار، libérez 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 بالله libérez libérez ياسين ياسين. مدينا مجرمين، قذبوا مجرمين، راهم مدينهم مجرمين. اللي كانوا يسرقوا في الكوكايين، الكوكايين اللي قبضوه. ما نعرف مين كانوا، مين كانت بتسلات سرق، وكانوا ويحيى وكانوا جماعة. ما يحاكموهمش.